Azul fellawen ayetma yessetma. شوفوا les joueurs تاع ال MCA تاع المولوديه تاع الجزائر في المقابلة اللي جمعتهم مع تلمسان، مع وداد تلمسان. شوفوا لاول مرة يجيبوا حكم امراة، اختنا امراة. على كل حال هذا الشيء هذا ما تعجبش بزاف الناس، وخلاو الناس الكل يتكلموا كيفاه مراة تجي بلا شي خمار في وسط الرجال وتصافح الرجال وكذا ومنا. En plus de ça، هاد اللاعبين تاع المولوديه، اللاعبين تاع المولوديه اللي يضربوا في الملايين ويديو في الملاير نتاع الشعب من سوناتراك. هي سوناتراك normalement تاع الدوله، normalement ما تمدش للناس هادو، خاطرش اذا تمد لازم تمد للجزائريين كامل. لازم normalement سوارد سوناتراك هادو يتقسموا حتى بالدورو على الشعب الجزائري. لا، هادو مستفادين منه الا الاقليه، هذا مكان. ومن بينهم ها les joueurs تاع المولوديه هادو اللي رجعوا ماهمش joueurs تاع المولوديه، رجعوا les joueurs تاع كابول نتاع افغانستان. شوفوا دوك نعطي لكم تولهم مليح كيفاش quelques joueurs ما حبوش يصافحوا المراة alors que هي راهي انظف واشرف منهم. تبعوا معايا. لا تهابوا الحاقدين، إن في التكبير نصر، هذا درب الصالحين، كبروا.